عفوا السلام عليكم. معكم البعثه الدبلوماسيه اللي غادي تمشي تدخل القصر الرئاسي ديال تركيا. حنا الان كنمثلوا المغرب احسن تمثيل. السلام عليكم. صناعه الفلوس بالتاريخ. انا دابا في واحد من القصور الرئاسيه اللي كاينه في تركيا. انا امين العوني، صانع محتوى من 2013. الشهر اللي فات تلقيت دعوه رسميه من الرئاسه التركيه، انا وبزاف من صناع المحتوى المغربي، كل واحد شنو جاي يدير هنا على حساب المحتوى اللي كيقدم. وانا جيت ناخذ الجواب ديال واحد السؤال اللي من صغرنا وحنا كنسولوه: علاش كنقراو التاريخ في المدرسه؟ انا شحال مره كنفكر مع راسي التاريخ غيجيب لي الفلوس، غيجيب لي ما ناكل. 1917 1950 ما عندي ما ندير بهادشي، نمشي نحفظ جدول الضرب احسن ليا انا. بصح عنده الحق، من عقلنا على راسنا في المدرسه وحنا كنقراو التاريخ، الحروب، السنوات، العذاب، ولكن عمرهم قراونا علاش كيقريونا التاريخ. جدودنا براسهم قالوا اللي فات مات، شنو كذبوا جدودنا وتيقوا العاون. هذا الكلام يمكن يكون كيبان لكم منطقي، ولكن في الباطن ديالو العكس. بغيتوا تعرفوا علاش؟ تركيا هي اللي غادي نلقى فيها هذا الجواب. صناعه الفلوس بالتاريخ. النهار الاول فاش وصلنا لاسطنبول وانا مع الدراري كنضحكوا ليكيب ديال التصوير، كل واحد كيقلب على بلاصتو. مشيت تكمشت في واحد القنت كنقلب علاش الغد ليه غيديونا لواحد البلاصه سميتها تشاناكالي، واللي من المفترض هي من بين اطول الجسور في العالم اللي كتربط ما بين اوروبا واسيا. هذا الشيء ما تارنيش بزاف، ولكن اللي تارني هو علاش سموها تشاناكالي 1915. هذا الرقم كيفكرني بشي حاجه، داك الشيء بالضبط اللي كنت متوقع. سموها هذه السميه على المعركه اللي طرات ما بين المسلمين الاتراك والعرب وما بين بريطانيا وفرنسا واستراليا ونيوزيلندا، حيت كانوا باغيين يحتلوا اسطنبول ويقضوا على كل شيء. ولكن هاد الربعه ديال الجيوش خسروا، حيت داروا لهم الغام مزروعه وسط البحر، والاسطول ديال الجيوش بالدول بربعه طاحوا في الفخ، وانتصر الجيش ديال المسلمين اللي كانوا فيه اتراك وسوريين وعراقيين وفلسطينيين. تخيل معايا شحال من باطو وطوموبيل غيدوزوا من هاد البلاصه، كل دقيقه وفي كل دقيقه غيشوفوا هاد السميه. الا كانوا اجانب غيحترموها، وإلا كانوا مسلمين غيعتزوا بها، وإلا كانوا اتراك غيفتخروا بها لانها هويتهم. اتس ا جريت ثينغ الله. وحنا الفوق كندويو مع المهندس اللي مكلف بالبناء ديال هذا القنطره، وبالصدفه هذا السيد اللي كيدوي دابا ليكيب ديالو اللي كاين هنا هي نفسها اللي خدمات في الترامواي اللي كاين في كازابلانكا. قال لنا باللي القلعه اللي كانت هي الحصن ولا السارود ديال هذا المعبر قريبه لهنا. مشينا ليها، دخلنا في واحد القبه ولقينا التاريخ ديال هذه البلاصه كله مشروح بالتفاصيل وباحدث التقنيات. وحنا جالسين كندويو وبقينا كنضحكوا بالجد. ما يمكنش تكون جالس مع الزبير وما تضحكش، خصوصا انا كنت كنضحك بصوت مرتفع. شويه جا عندنا هذا الراجل تركي، قال لنا الا كان ممكن ما تضحكوش هنا في هذه البلاصه. وهنا حسينا باللي درنا الغلط، طلبت منه السماحه. وعجبني بزاف الموقف اللي دار، حيت هو عارف القيمه ديال ديك البلاصه والناس اللي ماتوا على ودها، وبغى ولده حتى حنا نحترموا حرمه المكان ونعرفوا بقيمتها. مشيت للبلاصه اللي كنت كنسمع الحديث ديال الرسول عليه الصلاه والسلام عليها بزاف ديال المرات، القسطنطينيه واللي هي اسطنبول. مسجد محمد الفاتح شفت فيه شي حوايج اللي مازال الى حد الان كنحاول ندخلهم لراسي. واش هادو كاملين كاع هاد اللوحات اللي كاينه تكتبوا بالقلم 4 سنين باش تكتب ديك الطابله؟ واه كل نهار كيدير غير خط، ولا غلط كيعاود كلشي. وانا داخل وانا كنتفكر هذا الحديث اللي شحال من مره سمعته: لا تفتحن القسطنطينيه فلا نعم الامير اميرها ولا نعم الجيش ذلك الجيش. هذا حديث صدار في الوقيته اللي الاسلام يلاه كاين كيظهر، والقسطنطينيه بالنسبه لهم شي حاجه كبيره ما يقدروش يوصلوا ليها. في الجامع وحنا جالسين من ظهري غيدوز واحد الراجل كبير مع ولده، يسمعنا كندويو بالدارجه، يقول لنا السلام عليكم كي دايرين بخير، وغيمشي. شكون هذا السيد؟ كنكتشفوا بالصدفه ان السيد كان خدام المدير ديال المركز الثقافي التركي في الرباط، وكيدوي باللغه العربيه بواحد الطلاقه. انا شدني الفضول بطبيعه الحال لانه تركي وكيهضر باللغه العربيه وكان في المغرب، بغيت نعرف الراي ديالو. سولته: انا اريد ان اسالك ما رايك في الثقافه المغربيه والتاريخ المغربي؟ ريح العلم وريح الثقافيه وريح التاريخ الاسلاميه ما شاء الله. يعني العالم الكبير قاضي عياض. القاضي عياض في مراكش. ديك اللحظه اللي قال السميه ديال العالم المغربي اللي قراه اسمه الشيخ بلال التنجي المغربي، من واحد من علماء المغرب، يعيش بمدينه مكناس. انا حشمت مع انه قال واحد السميه ديال واحد السيد حنا ما كنعرفوش، وهو في المغرب ومغربي وعالم كبير ما عارفينوش. كتحس بواحد الانتماء واحد الفخر كبير بزاف. فاش كان لا زوين حوازن. الغد ليه قال لك اسيدي نمشيو نبعدوا شويه من التاريخ ونمشيو لمدينه الالعاب نلعبوا. وتخيلوا معايا شنو غادي نلقاو في هذه مدينه الالعاب. اخر حاجه كنت كنتوقعها هي التاريخ نلقاوها، حنا جايين غير نلعبوا هنا نفرح. ديك التاريخ كنقراوه غير في المدرسه، اش جابوا لهاد البلاصه ديال الالعاب؟ انت هما هنايا السلاطين. في واحد الجناح كاينه واحد القلعه ديال الالعاب
كتدخل لداخل وكتشوف كاع داكشي اللي متعلق بالحضاره والحروب والبناء ديال اسطنبول. هنا في هذه البلاصه كيبينوا التفاصيل ديال كيفاش بنات اسطنبول. دري صغير جالس هنا غادي يشوف جدودو كيفاش بناو هذه المدينه هذه اللي هو عايش فيها. انا كنت قريت على معركه ليبانتو وعرفت باللي العثمانيين كان عندهم اسطول بحري كبير. هما دابا داروا الاسطول البحري كيفاش كان بالتفاصيل ديالو. هما العثمانيين هنايا والبريطانيين هنايا حدانا. كتحس بالحرب جاريه حداك. شوفي راه واحد مغروس كيبينوا حتى المدافع اللي كانت عندهم، حيت الدوله العثمانيه كانوا معروفين بانهم عندهم مدافع كبار. هما دايرينها هنا كبيره بالصوت ديالها بكل شيء. يعني الدري الصغير منين كيدخل لتما كيستمتع وكيستافد في نفس الوقت. مع سالينا قالوا لنا بلي راه خاصنا نمشيو لواحد جوج ديال المشاريع كبار خصكم تشوفوهم والمسؤولين ديالهم راهم كيتسناوكم. المشروع الاول هو نفق كبير دايز تحت الماء كيربط ما بين القاره الاوروبيه والقاره الاسيويه. في الاول كان كيحسبني غنمشيو للنفق ديريكت، تلاقينا مع المسؤول في الباب ديال واحد المتحف كبير. ديالاش هاد المتحف؟ دخلنا لداخل المتحف كيشرح كيفاش تبنى هاد النفق من الاول حتى الاخر، لدرجه انهم محتفظين ببعض الريوس اللي كانوا في هذيك الحافره الكبيره اللي كتحفر هذاك النفق. حتى الكاسكات ديال العمال اللي كانوا كيخدموا تما والمهندسين محتفظين بهم. عجبني بزاف هذا الاهتمام بالجانب ديال المعلومه، الجانب الثقافي اللي خصك تعرف كيفاش وعلاش وكيفاش تدارت هادي وكتشوف كل شيء على عينيك. من بعد مشينا تحركنا للمشروع الثاني اللي على حسب ما قالوا هو اطول برج كاين في اوروبا. السلام عليكم. مرحبا. ناس My name is Amin. Nice to meet you. استقبلنا المسؤول تما وقالنا غنطلعوا للفوق، وطلعنا في الاسانسور اللي كيطلعوا فيه المسؤولين ديال الرئاسه التركيه. وصلنا حتى للفوق وكتبان لنا اسطنبول كلها بالتفاصيل ديالها. واللي تار الانتباه ديالي اكثر هو واحد الشاشات كبار وهما دايرين كاميرات دايرين على داك البرج كامل كيزوميو على كاع المعالم التاريخيه اللي كاينه في اسطنبول، سواء جوامع ولا قلاع ولا مآثر تاريخيه كيف ما كانت. ما يمكنش كل بلاصه كنمشيو ليها كتلقى فيها شي حاجه عندها علاقه بالتاريخ. راه حتى هذاك البرج اللي كنا فيه مقابل مع اطول برج كان شحال هادي في التاريخ ديال اسطنبول. وحنا في اعلى طابق في داك البرج تخيلت راسي طاير فوق اسطنبول. غمضت عيني حليتها. او اش كندير انا؟ اول مره غادي نطير. Don't sit, okay? Just not sit. You cannot sit. Walk and keep running. ما تخيلوش شحال كنت خايف ومخلوع بزاف. راه غير كتبان لكم في الفيديو بحال هكا، ولكن ثقوا بيا في الحقيقه شيء مختلف بزاف. وانا الفوق وداك الاحساس مخربق عليا ما غيجيني في بالي غير نغني واحد الاغنيه عزيزه عليا بزاف. عيشي عيشي يا بلادي عيشي يا بلادي عيشي يا بلادي عيشي يا بلادي يا حبي. السؤال اللي جيت على ودو كنظن جاوبت عليه. كنتمنى بقد عمق الاصاله اللي عندنا، بقد عمق الحضاره اللي كنملكو، انه نشوفوا هذا الجانب من التاريخ بمنظور اخر. لان المثال احنا كنشوفوه، وانا ما جيتش هنا باش نقارن بين واحد جوج ديال البلدان تركيا والمغرب. كل بلاد فهاد جوج عندها حضاره وتاريخ. انا جيت هنا باش نمثل بلادي احسن تمثيل ونستافد من هاد التجربه وننقل داكشي اللي فهمت ليكم لبلادي. التاريخ ديما كيعاود راسو، ديما كيعاود نفسه، وداك الشيء اللي وقع للدول والشعوب اللي عاشت قبل منا هو نفسه اللي كيتعاود معنا دابا غير بصيغه مختلفه. وغنكونوا بليدين ومكلخين الا ما قريناش داك الشيء اللي داز عليهم باش ما نعاودوش نفس الغلط اللي كانوا كيرتكبوا شحال هادي. خدموا بذكاء. حمار الطاحونه ديما كيعاود نفس الدور، حنا ماشي حمير باش نعاودوا نفس الدور. ربي عطانا عقل باش نخدموا بذكاء. تخيل معايا شي واحد عايش في جزيره وما عرفش باه ومو والاصل ديالو، ما عرفش علاش جاي تما. واحد اخر عايش معاه في نفس الجزيره عارف باه ومو واصله وفصله والغايه مناش هو وعلاش هو الوجود ديالو تما شنو كاين. الاول غيكون خاوي من الداخل ما غيقدر ينتج حتى شي حاجه، والثاني غيكون عامر من الداخل غينتج داكشي اللي غيخصو يدير. خاصنا نكونوا متيقنين اليوم في عصر البحث والمعلومه. قداش ما عرفتي التجارب ديال الشعوب والامم وتعلمتي منها كتكون عندك قاعده بيانات كبيره، كتعرف تفكر في المشاكل صح، لانه كتكون عارف باللي واحد النهار طرا نفس المشكل بواحد الطريقه، فانت كتلقى الصيغه ديال الحل. حتى الا ما لقيتيش الحل الكامل كتلقى البدايه ديالو. الشعب اللي لا ماضي له لا حاضر له، ثق بيا راه غيضربوك بسلاح كيلا ما كنتيش عارف تضرب به. السوسه تجي في الخبز، تجي في السنان، تجي في اي حاجه، تجي في العظم، ولكن ما تجيش في الوعي، لان المجتمع الا تقاسلوا الوعي ديالو صلي عليه. هادشي اللي كاين، تهلاو في راسكم، ما تخليش بنادم يحقرك وعطيه على ودنيه الا طغى. ولا غالب الا الله. تلاقاو في فيديو جديد.